Donc aujourd'hui, le match, ça sera 2-1. 2 pour le Cameroun et 1 pour le Maroc. On va voir le premier but de Mbeumo parce que c'est à son niveau maintenant. Donc il va montrer qu'il n'est pas à Manchester United pour rien. Donc il va marquer aujourd'hui. Deuxième but par Kofane. Et pour le Maroc, peut-être Diaz va marquer un but. Donc 2-1. المقابله ديال اليوم ان شاء الله بعدا انتصار، ماشي حكا مغربي، انتصار، لان حنا جايين كننتصروا والطاقم التقني ديالنا حنا فيه الثقه الكامله، لا مدرب لا اللي كيساعدوه ولا في السي القجع، حتى هو راه كيدير الدور ديالو. معلم بيه غير الله، حتى هو ومعلم بينا حتى حنا غير الله كجمهور. وكنشكر حتى الاعلاميين كلهم، حتى هما راه ما نساوهمش الخدمه اللي كيديروا هذا، الله يجزيهم بخير. انا بعدا راه جاي من الدار البيضاء، ولد الحي المحمدي، محب الفريق الوطني المغربي ومحب فريق الاتحاد البيضاوي، وكلاعب قديم في فريق الاتحاد البيضاوي كنعرف كيفاش الامور كيفاش كتمشى. ماشي حاجه قلت لك المغرب غيربح، المغرب غيربح وغينتصر باذن الله، وغنمشيو للنهائي وغنديو الكاس وغنقلب عليكم وغادي نقول لكم انا اللي كنت هضرت معكم، قلت لكم الفريق الوطني راه غيمشي للنهائي وغيدي الكاس، والو ما تفارقتش معكم تديروا معايا. وعاش المغرب وعاش فريق الاتحاد البيضاوي، وكنتمنى للطاس في هذا المنبر هذا يا ربي يرجع للمكانه ديالو، والله يهديهم هذوك الناس اللي كيزاحمونا واللي وغنرجعوا ما كاين حتى مشكل. ديما مغرب، ديما مغرب، ديما مغرب. وكنتمنى الشفاء العاجل لصاحب الجلاله الملك محمد السادس، الله ينصرو، لان كيعطي واحد اليد للمغاربه ككل وللفريق الوطني المغربي، وعلاش لا ما ننتصروش ونفرحوه حتى هو ونفرحوه كاملين. عاش المغرب، بارك الله فيكم. السلام عليكم. نتمنى ان شاء الله المنتخب المغربي يفوز هذا النهار هذا، ونتيجه المباراه غادي تكون ان شاء الله 1-0 في الدقيقه 80. شكون غيماركي؟ الكعبي ولا دياز ان شاء الله، والله يسهل الامور. هادشي اللي نقولوا. شكرا بزاف. 3-1 ان شاء الله المغرب. ان شاء الله. ان شاء الله. انا خويا البارح بالليل حلمت 3-2 قبل من ايغامان، والثالث ايغامان ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله. يقدروا يماركيو شي بيت، ولكن 3 ديالنا ان شاء الله بحول الله. Pronostic, je dirais 2-1. Ouais, je نقول لهم bon courage وإن شاء الله la victoire ce soir. ان شاء الله. هكذا. Merci beaucoup.